بنته وقتل مراته، لان شافها في واحد الموقف هذاك. درت واحد المونولوج مع درامي، كله دراما ولكن مونولوج، وكنت كنديرو في قلب ال one man show ديال الكوميديا. يعني تجيب هذه الفرصة ان شاء الله، ولا غادي نسجلوا نعطيه لكم باش تشوفوا على اليوتيوب ان شاء الله. اذا نعطي الكلمة بغا يقول غير قبل ما نعطي، واخا معاك، غير قبل ما نعطي الكلمة غير واحد المسالة، ما هضرناش على التقنيين. التقنيين اللي انا عرفتهم زوين. اجي تعال، قلت غادي تجي. إذا يلا جي. إذا بالنسبة للتقنيين نفس الشيء في الاستمارة، الله يعطيكم الخير. وإلا بغيتو تضيفوا لها شي حاجة الاستمارة ضيفوا. علاش؟ التقنيين كنهضر على مخرجين، كنهضر على les monteurs، ماشي كذابه، ولا les monteurs هذا اللي كيكتبوا مثلا، اللي كيقدروا يديروا اعمال تقنية، بحال يقدر يدير الاعمال ديال ال premier assistant، يعني المساعد المخرج الاول. شنو هو؟ هو مثلا ملي كيبغي يدير dépouillement ديال السيناريو، تيقدر يشد السيناريو ويقدر يدير حتى الديكوباج ديال التصوير، هذا ولا يقدر يصوب storyboard، واخا ما بقيناش نخدموا به بزاف. ولا يدير هادو حتى هما يسبيسيفيو باش غادي حنا ديك الساعة اش غنبداو نعزلو كل فئة وحده. علاش؟ لان هادو غادي يقدروا يخدموا مع اللي كيبغيو يديروا les courts métrages، اللي كيبغيو يخدموا او لا، وغادي يكون عندنا واحد large base de données. هاد la base de données اللي هي معطيات اللي غادي نبداو نعتمدوا فيها على الوجوه اللي بغينا، على الاعمال الشبابية والافكار ديال الشباب. وكاين اللي عندهم افكار، كاين اللي عنده افكار ما عندوش علاقة كاع بالتمثيل وهذا، وعنده فكرة بغى يلوحها يصيفطها لينا، وحنا غادي نحاولوا نخدموا هذيك الفكرة وتبقى دائما الفكرة ديالو، لانها حقه في التاليف ان شاء الله. غنعطي لصاحبي بالنسبة كلمة بغى يقول شي. السلام عليكم. فاولا كنشكر الاخ يعني سعيد ناصر الممثل الفنان ديالنا، والثقة تحر عليه لانه فتح واحد المجال اللي يعني كنشوف مثلا des castings ديال مثلا ديال البرامج كيجيبوا 1000 واحد، كيبقاو يعني يعزلوا في الاخر كيبقاو مثلا اربعة، في الاخر كتلقى يلاه واحد او لا جوج مثلا اللي بقاو كيتواصلوا معاهم. وشوف شوف اللي فهمت انا من الاخ سعيد، يعني هو بغى يتقرب من الشباب هذا، يعني واحد الفضل يعني كيرجع ليه. غير اللي بغيت نشير ليه هو كل واحد فينا هنا غادي يكون عنده شي، يعني غتكون عنده شي موهبة ضروري، حتى الا ما كانش عنده تقدر تكون عنده شي حاجة بسيطة، يقدر يكون كيكتب كيغني تيمثل. رسالتي لكم اخوتي هو ان نحاولوا ما امكن اننا يعني نبدعوا في داك الشيء اللي محتاج ليه الشعب، لان الشعب محتاج للشباب، الشعب محتاج للشباب، والشعب الان فهو محروم من بزاف ديال الامور. نقدروا مثلا سواء الصحة، سواء التعليم اللي ذكر الاخ مثلا في الاول، سواء بزاف ديال الامور اللي كيعاني منها الشعب، راه تقدروا تبدعوا فيها والناس يتفرجوا فيها ويقدروا يضحكوا، ولكن راك كتعالج موضوع هو في المستوى، ونلقاو حلول عبر الفن كيف ما قال الاخ. ونبعدوا يعني راه ماشي المهم هو دير ال buzz، وماشي المهم لان بشحال ديال الناس دابا راه داروا ال buzz وبانوا في الاخر كيطفاو، ولكن نكونوا متاكدين ان اللي عاون الممثل ديالنا سعيد الناصري هو انه قال بالحرف على انه بغى يتكلم على الشعب، والشعب راه هو رد الجميل. هادشي شكرا. حنا ما نقدروش شوف واحد القضية باش تفهموا عليها، حنا ما نقدروش نعطيو الكلمة لكل شيء، ولكن راه عندنا واحد الوسيلة ديال التواصل. انا على حسب الذكر بغيت نهضر على واحد الاخوان اللي واحد الجريدة الكترونية اللي غادي تبدا ان شاء الله ابتداء من 1 افريل، وجاو حتى لان دابا شابه الكترونية، اما هي كاينه يعني سميت قبيلة شنو قلتي لي الاسم ديال فين هي الاخت اللي كانت اللي جات باش تصور معنا؟ لا كاينه غادا تصور معكم، كاينه واحد جريدة الكترونية اللي جات غادا تبدا ابتداء من ال premier، وانا قالت لي باش دير معايا séjour، قلت لها لا ديري séjour مع les jeunes، هما اللي سوليهم اش بغاو واش بغاو يديروا واش بغاو يكونوا، اما انا صافي الله يجعل. ما نكذبش عليكم، انا عجبتني واحد الدريه كنت كنبغيك. bien sûr هي هذه. الحب اهم سعيد، لا لا ما نكذبش عليكم من الاخر صاحبي من عرفت نريح دار. انا جاي من سيدي مومن، والله الا خدام مع 5 الصباح، ما كنكذبش. كنا والله الا كنا وحق الله. انا طالع حيت طالع التليفون وبغيت نضرب طوف مع سعيد ناصر وما لقيتش كيفاش. ممكن شي واحد يقول لي طوف ويسيبها في الواتساب، بالاخص الا كانت الدريه، عرفت علاش؟ باش نبقى عندي النمرة. ممكن شي واحد يضرب معايا غير طوف. شكون صافي كانوا والله العظيم ما عندي باش نرجع، عندي 100 درهم ما بغيتش نتصرفها. شوف دابا والله الا عطاني واحد الفكرة زوينة، شوف عطاني واحد الفكرة زوينة، انت خليك حدايا نشوفوا انت كيفاش تفرض على التليفون. عطاني واحد الفكرة زوينة، تصوروا معايا اننا في جلسه بحال هذه وكتصور ان كل واحد كيعطي كيطلع يدير واحد القصير النمرة ديالو وكتصور كنلوح على c'est de l'interprétation. هذا الشيء راه مزيان، هذه فكرة زوينة هذه. صافي بارك عليك بارك. صوروا انا نهضر بالطوب وصيفط لك النمرة ديالي. شوف باش ما نطولوش كيف قلت لكم قبيلة، انا مستعدين نجاوبوا على جميع الاسئلة ديالكم. اللي عنده شي سؤال الان راه كاينه عندنا طريقه قلنا في ال plateforme عن طريق نعم جي بغينا ماشي مرحبا بك. شوف حيت الا جينا، الا سمحتوا لي، حيت الا جينا نعطيو ما غنساليوش الا عطينا لكلشي، ولكن اذا بلاتي غادي نديرو بلاتي واحد شوية، حيت معنا ناس مهمين بغينا انتم تعرفوا عليهم. كاين واحد يونس الزرهوني بغى يقول واحد الكلمة ديالو. بشيري السلام عليكم. عشيرك يا حمزة، ما لاحظتوش معنا واحد القضية؟ معنا كنسمعوا ناشيونال جيوغرافيك ابو ظبي. وجدت غابة غريبة كتجي عندنا حنا جمال وثنينا يا سلام. اجي معايا برا كتسمع شي اسئلة زويونين. يا سلام. اجي عندنا حنا معنا مشاهدينا الافاضل، شاهدوا هذا المقطع وغتربحوا معنا واحد مسكه فلاش، جوج كات. منار، منار، مالك كتبكي يا منار؟ كمال. تحية للاستاذ وراكم اليوم ما غاديش نديرو des prestations، وحنا بغينا اليوم نخرجوا غير بلا تعارف ونخرجوا بنتيجة اللي وصلنا هو لابد ما تنساوش الاستمارة تعمروها. معنا خريجين من المعهد جاو من الرباط، الاخ سعيد السكاكي جا من الرباط. اذا باش ما نطولوش على بعضياتنا، اللي بغيت نقول لكم اننا الان يد وحده، اننا خوت. كاين الاخ تا هو بغى يقول كلمة، الله يخليكم سمعوا له. بقات لينا ربع ساعة خصنا نخووا القاعة، فهاد ربع ساعة نحاولوا نوصلوا جميع المعلومات اللي قدرنا عليهم. ومن بعد نسيت واحد الضيف كبير معنا اللي هو فنان معروف وعطاه الكثير، اللي هو السي عبد الرحمن البرادي، وكاتب سيناريو وكاتب سكتشات، هو غادي يتعاون معنا ان شاء الله وغادي يكون معنا باذن الله. تفضل. تحية لولاد الشعب، انا جاي عندك كنهضر معاك من بيني وبينك، انت ولا نهضر معاك انت في الطريق ولا نهضر معاك. الشعب ما عنديش قناة في يوتيوب، ما عمري شفت في يوتيوب، ما عمري شفت شي حاجة. اسمعني يا استاذ، فهمتيني؟ انا استاذ متدرب، ماشي مشكل، انا استاذ متدرب حاليا بالمعهد وكنقري volontairement. وجا نساعد مع هاد الشباب كاملين. انا ما خباريش، ما عنديش فيسبوك، انا صيفط لها واحد ال message قال لي سعيد ناصري تقلب عليه، سير غنتلاقى معاه فاس تما في الرباط في كازا، جاي من الرباط، داو لي البوليس الموتور هنا في كازا، ماشي مشكل. سعد الجحيم. انا ولد الشعب، ولد الشعب، انا راه خيرية اللي عندك ولد الشعب. مرحبا. شوف غير واحد القضية، بالنسبة للمسجد يا بغينا نسولوك سؤال واحد، السؤال الله يرضي عليكم شوية ديال السكوت. الا ما كناش غنقدموا حنا شكون اللي غيقدمنا؟ نتصنتوا للاخ غيقول السؤال ديالو وغنزيدوا سؤال اخر وغادي نحبسوا باش نمشيو نخدموا ان شاء الله. الله يرضي عليكم. شوف اخوان كل شيء، شوف تصنتوا. الله يرضي عليكم. شوف الحمد لله كيف قلت لكم حنا كلنا مسؤولين، حنا بقاتنا قسمين وخصنا نخويو القاعة. الاخوان قال لك حنا جينا pour s'organiser، بلاتي نعطيك، لان ما يمكنش ليا غادي نعطي الكلمة لكل واحد، الا عطينا 200 واحد الكلمة ما نساليوش. فلهذا بغيتكم تسمحوا لي وتعذروني، وبغيتكم دابا نبداو بالقضية ديال الاستمارة، وغادي نخدموا بالطريقة اللي قلنا لكم، وان شاء الله غادي يبداو يجيو بال10 بال15 خلال هذا الشهر اللي جاي، وغادي نبداو البرنامج ديالنا اللي هو le petit théâtre ان شاء الله. في نفس الوقت غادي ننسقوا مع التقنيين اللي هما des monteurs، des créateurs des effets spéciaux باش يخدموا معنا. ولهذا بغيتكم كلكم تتعاونوا وترسلوا لنا ان شاء الله في اقرب وقت باش نعرفوا شكون اللي غادي. وتبارك الله عليكم وشكرا لكم. اسمحوا لي ما يمكنش نعطي الكلمة لكل واحد. ايه هذا اقتراح تكتبها لي، كل اي واحد عنده اقتراح يكتبوا لينا ويصيفطوا باش نقدروا نخدموا ان شاء الله. اول خليه. اذا نتمنى الله ان ال message يكون داز. شكرا على المجيء ديالكم والى اللقاء. الله يخليكم الاخوان، كلشي تحت الخشبة، الله يجزيكم بخير. كلشي تحت الخشبة، الله يجزيكم بخير الاخوان. كيكملش خدمت معاه في مسرحكم، انا راه كيعرفني. اسمح لي يا خويا، عروض عروض.